احترامي إلك روان وللايفك ولكل متابعينك، انه يدفشك بطريقة انه انت تتخانقي مع ما بعرف مين، الزلمة هذا الثاني محامي او شخص بيطلع بدافع عن طليقته لل لأي what's her name، اماني. انا من امبارح فاتحة على لما الفيديو عم قالت لك بعطي انه وعجبهم الكوميدي. ايه. ابدي لي رايك عن ريتشو، ابدي لي وابدي لي، وهي بلشت بالموضوع، انا بعرف وبستوعب، وهي تذكري بعثت لك على طليقها، وهذا مرفوض تماما وغلطت تمام، ولكن انت لايفك مش لحل مشاكل العالم، no. والله ايه صح، نعم يا قلبي نعم. لو هو بدهم ما عم يلينوا نحل لك نحن ملايين مشكلة. ما بيمشي هذا الحال، no. صح. مرفوض، عذرا منه، عذرا نعم. منه ريتشو ريتشارد، I'm sorry، ما بيمشي هذا الحال. احنا ما عندنا هون فضح اعراض او تدخل بين اعراض بنات الناس. صح، انا ما بحكي على العرض في عمري اطفال والله الله. بيناتهم. روان اسمعيني يا بنت الناس، انا العوج ما بحبه. حبيبة قلبي أنا معك والله، كل شيء بتريديه أنا جاهزة عمري انا والله. بفكر انه في هو انه في شيء مهم ونزلت عن ال guest و all right وتمام، وانا بحترم الاخرين، ولكن لما عمالي بسمع من برا وناس بخصوني وبيعرفوا ايش ام فراس ايش منار. نعم نعم يا قلبي. فانا لما بدخل عندك عماله بيفكروا اني والله انا بشجعك على هيك مواضيع. لا يا عمري مستحيل، أنا والله لسه ما قلت لك كمان، أنت فجأة فانا دخلت. اتمنى منك انك ما تاخذي ولا تعطي بهيك مواضيع، لانه بالنهايه هاي اعراض، احنا ما قلنا بهيك مواضيع. نعم نعم تمام، أمرك قلبي، أمرك والله. لو كلمتك ملايين العالم بدها والله لو بنام جوعانه انا اولادي ماني مستعده لا افضح عمري أنا مو بالعادة بعطي رأيي. حياتهم. إيه صح، أنا بالعادة بعطي رأيي بكلمة الحق، حتى بحط على أي فيديو وبعمل ملاحظات يا عليه. روان يا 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 بنت الناس اسمعيني، اسمعيني، ابداء الرأي يختلف عن مهاجمة إنسانة عن طريق طليقها. Alright. إيه هذا صح. ما بيمشي الحال، هذا ما بيمشي الحال.